السلام عليكم، أمسية سعيدة للجميع. معكم محل رامي électroménager. دخل تلفزيون TCL 43 pouces، Android، Bluetooth، Google TV، mais المرة هذه دخل بسعر مرتفع نوعا ما على المرة اللي فات. جماعة، راهو رسميا تلفزيونات كامل راهم زادوا في السعر. رسميا تلفزيونات كامل زادوا في السعر. حنا اليوم شرينا TCL بسعر زايد على la fois passée. المهم، السعر تاعو راهو 4 ملايين و600. TCL كان يدير 3 ملايين و990، ومن بعد 4 ملايين و150، ولا يدير دركا 4 ملايين و600. هذا راهو smart، Google TV، Android، Bluetooth، la toute option، حاجة ما شاء الله. للاسف راهو زاد من المصدر، يعني من l'usine، prix تاعو 4600. سامسونج عندنا بال prix القديم، راهو ب4 ملايين و400، 4400. حتى هو smart، démo intégré، 4400. هذا فيما يخص 43 pouces. 50 pouces الهايسنس و 55 pouces مازالوا عندنا quelques pièces بال prix القديم. 50 la toute option ultra HD 4K démo intégré frameless 7200، و 55 8200، 55 8200. زاد دخل LG 65 pouces ب 15 و 500. هذا ال UR 80 télécommande magique ب 15 و 500. وال multi smart 65 pouces راهو بسعر 8 ملايين و400، 32 تاعو ب2200. هذا راهو ال prix تاع stock القديم. جماعة، رسميا تلفزيون راهو زاد، يعني اللي عنده ي profiter قبل ما تسمى à chaque fois يزيدوا في les prix. بروفيكوك راهي disponible ب 6 ملايين قد قد. voilà جماعة، مرحبا بكم.